الهمنا تكل الآباء يصيروا على صورتك يا بينا. منقول عنك قدير، منقول عنك كلي القدرة، منقول إنه كل شي بين إيديك، منسميك ضابط الكل. وقدامك منوقف وبنطلع بهالدنيا ومنقول وينو ضابط الكل. بالمطارح اللي ما في عدل، بالمطارح اللي في فقر، بالمطارح اللي في غني بياكل فقير وقوي بحطم ضعيف، وينك يا ضابط الكل؟ وينك؟ وينك يا إله كلي القدرة؟ وينك؟ وينك مش قادر تساعد أم عم تبكي لأنه ابنها عم بيموت؟ وينك؟ منسميك ضابط الكل. وبتطلع فينا وبتقلنا ضابط الكل. ليش في شي مرة كنتوا بالموت وما كنت هونيك حدكن ومعكن؟ في شي مرة كنتوا جوعانين وما كنت هونيك جوعان فيكن؟ في شي مرة كنتوا عم تصرخوا وعم تسألوا الله وينك، وما كنت أنا عم بصرخ معكن إلهي إلهي لماذا تركتني؟ ياما مرات فكرتوا حالكن وحدكن وكنت أنا معكن. مش ضابط الكل أنا بالسيطرة، ولا ضابط الكل بالقوة، ولا ضابط الكل بالبطش. أنا ضابط الكل بالحضور المحب بكل حالات حياتكن. وهيك بوصلكن الخلاص. بعدك بتشك اني ضابط الكل؟ يوم اللي بتغيب انت بمجاهل الجهل، بمجاهل خطيتك، بمجاهل ضعفك، عيني عم تطلع فيك وصوتي عم بيترجاك لترجع، ومعك عم بوجع وبتسألني وينك.